يلا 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 بسرعة بسرعة. اطلع اطلع، ساعدهم ساعدهم، يلا يلا اختي، يلا يلا بسرعة بسرعة، يلا هات ايدك، يلا يلا بسرعة اختي، بسرعة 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 بسرعة، يلا يلا يلا. يلا احمد بسرعة من عندك، فين؟ اسمعوني منيح، رح ندخل على أكثر من كمين، ما بدي اسمع صوت واحد، لو سمعوا صوت كلنا رح نموت. يلا. استنوا، احنا جينا، استنونا لو سمحتوا، اقفوا العربية. وقف وقف وقف. لو كنتوا تأخرتوا دقيقة ما كنتوا شفتونا. بسرعة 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 اختي، يلا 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 يلا. ساعدوها ساعدوها بسرعة. جاري البحث عن الطفلة المذكورة. صورة بنت الخاين. ما بدي اسمع نفس، واصلين على اخر كمين، ها؟ صوت واحد وكل الله يرحمنا كلنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعطيكم العافية يا شباب. اطفي السيارة. ايش معك؟ رز وقمح للمقاتلين بمعسكر الحدود. وين التصريح؟ حاضر. تفضل اخي. وين ختم الجناح العسكري تبعكم؟ اخي نحن مرينا على كل الكماين بهالتصريح، عليه ختم الخلافي. انزل افتح السيارة من الخلف. لا اخي المفتاح مو معي. كيف مو معك؟ لا هو مع قائد معسكر الحدود. نحن استلمنا السيارة مقفولة ولازم خدي في حضنك، خدي في حضنك، لو معك اكل اكلي. بيحصل بالسلاح بس. لا اخي ومع المعونة كمان حتى ما ينقص منا شيء. عموما اذا بدك تفتح انت خلص افتح، بس انا رح بلغ القادة تبعي بانك خالفت اوامرهم. الله معك. الله يعطيك العافية. يلا. السلام عليكم. انزل، وقف، انزل من السيارة، بطل السيارة. خير اخي، شوفي. انزل. في مشكلة بالتصريح اخي؟ شوفي. افتح السيارة. خلاص طول بالك، طول بالك، ماشي ماشي، خلاص طول بالك، طول بالك، ماشي. بسرعة. خلاص ماشي. بوس ايدك، احنا معنا اطفال، سيبنا نمشي. انتي تعال تعال. شو اسمك؟ جويرية. اروح. اخي انا معي فلوس، خذ اللي بدك اياه وخلينا نمشي مشان الله. نمشي خلص، اهدى اهدى اهدى، ماشي اهدى. تذكري ان ابوكي راح يضل بطل، ما تنسي. في شيء؟ ما في شيء، ما في شيء. الله يعطيكم العافية يا شباب. ما في شيء. كنت يلا روح. الله يعطيكم العافية يا شباب. يلا بسرعة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يلا نشوفكم على خير.